صباحك أجمل. عزيزي صديقي وصديقتي، دايما خلي صباحك أجمل. لما بتسمح لنفسك إنك تسمع كلام غيرك في أهداف شخصية للغير، كأنك بالظبط بتفتح الباب والشباك للمطر والتل بإيديك وأفكارك. ما تسمحش لأي حاجة تأثر عليك وتغير مشاعرك لسلبية أبدا، وطاوع إحساسك الإيجابي واعمل الخير، هتلاقيه يعود إليك تاني. خالو غني لي الأغنية بالإنجليزي. I saw the sun rising warming all the people and telling everyone good morning. انحناء الوسط مع الذراعين يمين شمال كرة. استنوا ما تعبلوش اكل، هناكل كلنا في مدينة نيوزلندا. دي كانت بتحتفل باكبر سمكة تونة ذات زعانف زرقاء وبوزن 411.6 كيلوغرام، واصطادتها صيادة كمان، يعني تكفينا والمدينة كلها. طوكيو عاصمة اليابان. مين يعرف صباح الخير بالصيني يعني ايه؟ انا اعرف صباح الخير بالالماني يعني جوتن مورجن زوشان خو، يعني صباح الخير بالصيني. خلي صباحك دايما أجمل صباح، وتحياتي للجميع. وحيد نجيب.